الدعاية الالكترونية. الله ومن عليها. عاش الملك، عاش الملك، عاش الملك، وعاش السياسي وعاش الاحرار وقنع الناس وقنعهم بان الرجال وكاين الرشوة، كاين الفساد، كاين الفساد، تحكم في الثروة، تحكم في السلطة. جينا نديروا واحد الشكاية. الناس كيديروا السعايه الالكترونية. حاشاك، حنايا شوف، حنايا شوف، حنا اشرف منك، حنا اشرف منك، حنا اشرف منك، حنا ملكيين واشرف منك. عاش الملك، عاش الملك، عاش الملك. انت خائن، انت ما درتي الخير في بلادك. شكون السعايه؟ شكون اللي قال الخائنين؟ الخائنين. شنو اللي وقع اليوم السي زوالي؟ والله ما تقيسوش، ما تقيسوش، خليه يهضر، خليه يهضر، حقه يهضر، حقه يهضر. ما دويناش بحال هكا. لا محقه. هاي هاي جاب جميلة، جاب. مالك يا عير، مالك. حقه غير على الملك ديالو، حقه غير على الملك ديالو، الملك ديالو هذا، الملك ديالو هذا. والله لا ما تكونش اصاحبي. كاين الملك الكيدار. صافي شوف، ما تقولش، شوف كلمة. سي زروالي، حنايا جينا معنا دقيقة، جينا هنايا ودخلنا عند السيد الوكيل، استقبلنا مزيان على واحد الشكاية. تنتفاجئ مع الخائنين انهم تيقولوا لي عاش الشعب وانه الملك ما كاينش في هذه البلاد. وانت تشوفوا حنا قلت له دولة ملكية، يعني يعني رث الله الارض مياه وعاش الملك ويحيى ملك محمد السادس، وحنا مع الملك ديالنا بقلبنا ودمنا.